ايش بدك تلعب؟ شو؟ شو هيدي؟ شو بدك تلعب؟ شو عم تعمل؟ نقي لعبة، عرفت الورا بس هلا ناطرك تنقي لعبة. طب حنلعب 13. 14 مش 13. لك يلا بنلعب حالنا شيء. شو هالخيمة الحلوة يا ايدي؟ بدك بالحكي. لا بس عن جد حلوة. ايه؟ هون الباب بيدخل. هيدا الكرسي المتنقل تبع ايدي، وهيدي ارجيلة عمول وحدة. عمولة خلصت. عم احترق الراس. لا خلصت، خلصت تكون. لا عن جد. هلا عم يتشمس وخلصت المي. رتب رتب دايما خلي الصوت. شو عملت هون؟ هو انت عملت. طيب مسح مسحهم. طيب خلينا نحط الناب عليهم. في ناب. انا بكتير.